ايش رايك في صفقه رونالدو للنصر؟ ممتازة جدا، وإضافة كبيرة صراحة للكرة السعودية، وأعتقد أنه حتتبعها إن شاء الله في الفترة الصيفية القادمة صفقات أكبر بحول الله. هذه الصفقه مين مولها؟ لم يتدخل اليوم، أنا مثل اتحاد القدم، لم يتدخل الاتحاد السعودي لكرة القدم في تمويل أي صفقة كانت لأي لاعب أتى للدوري السعودي. جمهور يسال طيب، الوزير الامير عبد العزيز بن تركي لمح في تصريح في تغريده بعد صفقه رونالدو انه راح يكون في برنامج وفي اليه. طب السؤال الجمهور يقول لك يعني اشمعنى طلعت الاليه هذه لما النصر تعاقد مع رونالدو؟ ليه ما لم تعلن في السابق؟ اثنين، توقيتها جدا بريء لأن جت في الوقت اللي الاتحاد والهلال ممنوعين من التسجيل، معاهم حق الناس يطرحون أسئلة كثيرة. من اللي غرد أبو بدر؟ وزير الرياضة. طب عندك رقمه ولا لا؟ عندي رقمه، بس أكيد تواصل معاه. لا يمكن وزير الرياضة سيتجه في هذا الاتجاه في لعبة كرة القدم دون اتحاد القدم ما يدري، دون اللجنة رابطة المحترفين تدري. شوف، اللي أنا أعرفه أن هناك من فترة طويلة يعني عمل لجعل هذا الدوري من أفضل الدوريات في العالم. هناك دعم كبير جدا على كافة الأصعدة. موضوع من مول صفقة فلان أو علان، للأمانة والله ما أدري، يعني لو كنت أدري ترى بقول لك ما عندي مشكلة، لكن إحنا ننظر الموضوع كمنظومة كاملة. اليوم وجود نجم أسطورة بهذا الحجم في الدوري السعودي إضافة كبيرة لنا جميعا. صحيح. وأيضا البعض يقول لك والله مثلا بعض الأجانب أنه والله جاء لأنه جاه مبلغ مغري. اليوم كريستيانو رونالدو أنا أعتقد أنه ممكن يستطيع أن يعني يتحصل على مبالغ ضخمة جدا، حتى يمكن يدخل مبالغ بعد اعتزاله أكبر من المبالغ اللي الآن يحصلها. فما في شك أنه قدومه ثقة في الكرة السعودية بشكل كامل، وإن شاء الله الجمهور ومتابعين الرياضيين والأندية موعودين إن شاء الله ب يعني نجوم على مستوى رفيع، على مستوى رونالدو أكبر إن شاء الله.